سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تعبدونني وقد قال موسى رسول الله عليكم فلما ذاقوا أذاق الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكاذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. كما قال عيسى ابن مريم على الحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. ذلك فضل العظيم.
रेफरी आपे जाओ ऐ शख्स तू जान है हमारी मर जाए अगर तुझे न चाहे سبح